السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم راح نديرو معكم واحد الفيديو تاع الناس اللي تحب تجر الماء في ال citerne، وال calcaire يخلق داخل الكيس تاع داخل الخزان، كيما حنا نقولو ال citerne بالدارجة. جبت لكم واحد الفكرة على كل حال. هذه الصفاية تركب تاع الماء البارد والسخون في الكوزينة، في الدوش، في أي مكان، المهم تاع الماء والسخون. هذه باش تشد ال calcaire هنايا في الكوزينة مثلا باش يبقى نقي. هذه نتوما حبيت هذه الفكرة كيما راكم تشوفوا، تنحو غير هذه برك، هذه الصفاية وحدها ديروها هنايا في ال tuyau هذا الفوق كيما ال citerne اللي هبط للدار كاع. هذه كي ديروها ال calcaire كاع يشد هنا، و même temps الماء كي يهبط للفيتر يهبط ليه صافي.